فقت من البنج لقيتهم حيد لي النص ديال راسي، النص ديال راسي حيدوا ليا وحطوا لي هنايا. وحط الدكتور هذا ولا ما يستاهلش الكلمة هذه، نقول ليه دكتور، كنقول لك الوالد اسمح لي بزاف. لا الله وجه ان شاء الله. انا وقع لي واحد الحريق في 2011، تحرقت بالبوطه ديال الغاز صغيره، هزتني الاسعاف مستشفى عمومي، تعالجت تقريبا لمدة سنه. بعدها وقعوا تشوهات على مستوى الوجه. الاب ديالي بغى يرجع لي البسمة للحياة ديالي، وهذا شفنا المصحه خاصة، مشينا للمصحه عند الدكتور بو، شفنا الطبيب، جلسنا مع à table. الطبيب شد واحد ال feutre وبدا كيطراسي ليا في وجهي، بدا شد واحد ال feutre وبدا كيطراسي ليا في الوجه ديالي. وقال الاب ديالي مجموع العمليات اللي غيطلبوا الوجه ديالو غيطلبوا 10 ديال المليون. قال لي الوالد نقص لي شوية، انا مسلف على الدار 20 مليون وهكا، من واحد الطبقة معوزه فقيرة جدا، ما باش ينقص ليه. المهم قال لي على بركة الله. الوالد دار ال courage ودار هذا الاساس باش يصلح لي وجهي. العملية الاولى، العملية الثانية، بقينا غادا وكنعطيو بمليون. المرة الاولى عطينا 4 المليون، شوية زدناها جوج، شوية نزل، المهم بقينا حتى كملنا لي 10 ديال المليون. ملي كملنا لي 10 ديال المليون ولا كيزيد يطالب ثاني. واحد النهار دخلت عنده ال cabinet، قال لي قول باك يصيفط ليا 7 ديال المليون، راه خاص 7 ديال المليون باش نكملوا les opérations. ورغم ذلك الوالد تسلف ثاني وتكلف وهذا، ودينا ليه ديك 7 المليون، كملنا ليه 17 مليون. ملي كملنا ليه 17 مليون ولا كيزيد يطالب ثاني. مشيت انا والاب ديالي لعندو وجلسنا معاه في البيرو، قال لي الوالد حنا اتفقنا على 10 ديال المليون، ومن 10 ديال المليون مليون ولا 17 مليون، انا لا الحالة ضعيفة استاذ وهذا. قال لي لا بغيتي ولدك يوصل للمبتغاه، لا هذا هو هادشي اللي كاين. درت بزاف ديال العمليات. العملية الاولى هي زرعت هاد الحنك هذا، كيحيدوا لي la peau من ظهري وكيحطوا لي في وجهي، وزرعت هاد الحنك وزرعت لي هاد النيف هذا والجبهه. المهم ملي كملنا لي 17 مليون، واحد النهار قال لي بالنسبة للحيه، واحد النهار قال لي غادي ياسين ظهر لك ندير لك اللحية. وانا تفائلت ملي قلت اللحية مزيان، اللحية تدرك لي ال cicatrices وتحيد لي بزاف ديال التشوهات. المهم تكالي شوية على الوجه ديالي، قلت اللحية مزيانه. بنجني بنج عام، ملي فقت من البنج لقيتهم حيد لي النص ديال راسي، النص ديال راسي حيدوا ليا وحطوا ليا هنايا وحطوا ليا في الشارب كما كتشوفوا. مع المرة الاولى جاتني normal، جاتني عادية، ما فقت من البنج تلمست البلايص هادو لقيت فيهم الشوك كما كان هذا، قلت c'est normal، قلت عادي داكشي، قلت واقيلا c'est normal، قلت راه واقيلا عادي، قلت مع شوية نبرا وهذا راه غنولي بخير. من بعد ملي دازت عليها ما شي شهرين تقريبا ما شحال، اكتشفت انه هاد العملية هادي ماشي عملية زرع، علميا ماشي عملية زرع، فهمتي؟ هادي بحال قلتي كما كيقول المثل المغربي، غير من لحيتو لقم ليه، فهمتي؟ يعني ماشي عملية زرع علميا. بالنسبة لك كيفاش تقبلتي هادشي؟ ما اش غنقول لك، تصدمت المرة الاولى، ال première fois لا تصدمت وحق الله. رفعنا دعوى قضائية في عين السبع. خلاصه القول ما صفتنيش العدالة المغربية وصافي، هادشي اللي كاين. كما كتعرفوا المجتمع الخارجي لا ما كيرحمش. المجتمع الخارجي اللي جيت نعاود لكم هادشي اللي في قلبي لا بزاف. لا انا حاليا لا عايشه ب les antidépresseurs، باش كنشرب antidépresseur باش في الدار عادي يمكن ليا نخرج الشارع العام. لا انا كندير ماسك عاد كنخرج، الماسك هذا هو اللي شفتو، هو هاد الطاقية وهاد النايفيه وهاد النضاضر اللي شفتو، هو هاد الماسك اللي كندير انا باش كنخرج الشارع العام. هاد الناس لا المجتمع كما كتعرفوا كلشي كيعرف هادشي، راه ما كيرحمش برا. وكلا وكيفاش كيقول، كاين اللي كيقول مسكين، كاين اللي كيقول هادي، فهمتي؟ حتى كتسمع هذيك مسكين، هذيك مسكين كتجرحك، فهمتي؟ وكاين الناس الله يعمرها دار، وكاين الناس اللي شوية واعيين وتبارك الله عليهم، كنوجه لهم تحية من هذا المنبر هذا، اللي واعيين كيحسوا ببنادم وهذا ما يقدر يشوفك ويحضر عينيه ويحشم وما يقولش شي كلمة اللي غتجرحك وهذا. يعني كاين وكاين، ما كنعممش انا، ماشي كنهضر على الناس كاملين، mais كنهضر على البعض، واحد النسبة ديال 50% ولا.